انت ازاي بتكلمني كده؟ انت مش عارف انا بصيف فين؟ قريب قوي هتكون دي الجملة البديلة في مصر للمقولة الشهيرة انت مش عارف انا ابقى ابن مين؟ كمان ما تستغربش لو لقيت بعد كده اتنين بيتخانقوا مع بعض والمعايرة الطبقية ما بينهم وصلت لسعر المايو. والسؤال هنا، ايه اللي حصل لفكرة المصيف؟ وليه بعد ما كانت فسحة عادية للهروب من حر الصيف أصبحت وسيلة لإظهار الثروة والتفاخر بين المصريين؟ لا، وكمان في أماكن ممنوعة على بعض الفئات ورافعين شعار ممنوع الاقتراب أو التصوير، والغلابة يعملوا إيه؟ تعالوا نشوف إيه الحكاية. خلونا الأول نبدأ بالمصايف الشعبية زي ما الناس بتسميها، واللي المفروض أسعارها تكون مناسبة للناس البسيطة وعلى قد حالها. فهل ده الواقع؟ عندك جمصة وراس البر مثلا، اللي طول عمرهم معروفين بانخفاض أسعارهم وتقدر تقول عليها مصيف على قد الإيد. دلوقتي الوضع اختلف بعد ما إيجار ليلة واحدة عدى 400 جنيه، وأسعار الخدمات في الكافيهات والمطاعم زادت بشكل كبير. فكان الحل لكتير من الناس هي رحلة اليوم الواحد، يشوفوا البحر كام ساعة في السنة وخلاص، أو لو حالتهم كويسة شوية يقللوا مدة إقامتهم ليومين أو 3 بكتيره. بعد كده هتلاقي عندك اسكندرية، واللي إيجار اليوم الواحد فيها بيختلف على حسب المنطقة، لكنها بتبدأ من 300 أو 350 جنيه. كمان موجود مرسى مطروح، واللي المية والشواطئ فيها بتعتبر أفضل من المصايف اللي اتكلمنا عنها لغاية دلوقتي، بس سعر إيجار الشقة فيها لليوم الواحد صحيح 400 جنيه، لكن ده مقابل إنها أفضل بكتير من المدن السابقة، وممكن كمان أقل في بعض المناطق. لكن مشكلة مرسى مطروح هي بعد المسافة، وده معناه تكاليف مواصلات أكتر، ويمكن تكون أكبر من تكلفة الإقامة في مطروح نفسها كمان. الناس بعد كده لو اتقابلوا هتلاقيهم بيسألوا بعض بتصيف فين؟ وبناء على الإجابة مصير علاقتهم ببعض هتتحدد. ورغم إننا لسه مكملين على البحر المتوسط، لكن أنت دلوقتي وصلت للقلعة الحصينة والبعيدة عن عيون الطبقات المتوسطة أو محدودي الدخل، أنت وصلت للساحل الشمالي. وحتى لو بقيت مواطن في جمهورية الساحل فأنت لسه في مرحلة الخطر، ومطلوب منك تحدد المنطقة التابع ليها، وهل هي الساحل الطيب ولا الساحل الشرير؟ الساحل الطيب بيضم مارينا وسيدي كرير وماربيلا وقرية المهندسين والروضة واللوتس والدبلوماسيين والمعلمين والتطبيقيين، وإيجار الشاليه فيها بيوصل ل1000 جنيه في اليوم. أما مارينا فهي أعلى وأفضل نسبياً، فقيمة تأجير فيلا أو شاليه فيها بيتراوح ما بين 3500 ل 5000 جنيه في اليوم الواحد. أما بقى الساحل الشرير فده بيضم مارسيليا وزهرة ومراسي وحسندا وأمواج وألماظة بي، وعلى حسب المتداول فالأسعار هناك في السماء، وإيجار الشاليه في اليوم الواحد ما بين 15 و 20 ألف جنيه. ودايما مع كل صيف تلاقي الساحل الشرير بقى ترند، والجمهور قاعد في كل محافظات مصر بيتابع الصور والموضة اللي جاية من هناك وكأنهم في عالم تاني. وطبعا طالما اتكلمنا عن الساحل يبقى لازم نتكلم عن حفلات الساحل، واللي أسعار تذاكرها فاجأت الناس، فتلاقي تذاكر ب35 ألف زي هيفا وهبي و50 ألف لروبي، لا ووصلت لغاية 100 ألف في حفلة عمرو دياب. ده غير بقى شروط الحضور واللي بتلزم الجمهور بملابس أبيض فأبيض. ولسه مع استمرار موسم الصيف من عارف هنشوف ايه من الساحل الشمالي. وحتى عمرو سلامة المخرج كتب بوست على الفيسبوك بيقول فيه في أماكن في الساحل الشمالي التصيف فيها أغلى من لو صيفت في أوروبا أو شرق آسيا أو حتى أمريكا، حتى لو كانت متضمنة سعر الفيزا وأسعار تذاكر السفر. إيه سر الغلاء ده؟ وإيه سر اختيار الناس للسفر جوه بسعر أزيد من بره؟ قولوا لنا إيه رأيكم في تقسيمة المصايف في مصر؟ هل فيها طبقية وظلم لكتير من المصريين؟ ولا كل حاجة وليها سعرها، وزي ما في الرخيص في الغالي؟ وكل مجموعة من الناس ليها أسلوب حياة مختلف، واللي بيحصل في الساحل حاجة طبيعية.
كمان قولوا لنا انتوا بتصيفوا فين والرحلة بتكلفكم كام؟ في انتظار تعليقاتكم.